ديالهم اللي كان سميتو هان. قال لها سمعت باللي انت اذكى وحده، الذاكرة ديالك كتجاوز الكمبيوتر، ونفس الشيء قالوا لي الاستاذ ديالك. عندي لك واحد الاختبار صغير ديال التركيز. ماي مخلوعه، دات راسها باللي ما كتفهم والو. هددها غادي يصفيها لامها الا ما سمعتش لكلامو. امها كانت مريضه وباها كان ميت، عندها غير امها. نفذات داكشي اللي بغاو ونجحات في الاختبار ديال التركيز اللي عطاها. عرض عليها تبقى تخدم معاه، في المقابل غادي يعالج لها امها. وافقات على العرض ديالو. قال لها غادي تخدمي معايا كمحاسبه. وغادي نعرفوا باللي هان عنده شركات في اوروبا وامريكا، وكلهم كيدخلوا ليه الفلوس بطرق غير قانونيه، وهاد الحسابات اللي عنده برا كيتحكم فيهم كمبيوتر، خاف يكون مراقب. فبانت له ما يستخدمها كجهاز الكمبيوتر وكا غادي معاها. قال لها غادي تمشي لامريكا مع تشان ابتداء من اليوم هو باك. تشان دا لامريكا، تلاقى بواحد الضابط فاسد سميتو والف، عطاه جنسية امريكية لماي ووثائق باللي تشان هو باها، وقالوا في المقابل غادي تزيدوا ليا في النسبة ديال التهريب من امريكا. في نفس اللحظة القرع رجع لدارو، كيلقى المافيا الروسية كيتسناوه. كانوا صفاو مراتو اللي كانت حامله بولدو. بقوة الصدمة ما دار حتى شي رده فعل، جلس الارض ومصدوم.